السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله نقدم لكم بعض النصائح والتوجيهات اللي راح تساعدكم باش تجتازوا شهاده البكالوريا وتنجحوا فيها باذن الله. قبل ما نبداو نعطيكم واحد الملاحظه تقدر تكون هي نقطه الانعطاف والتغيير في مسيرتكم الدراسيه. دوك نقول لكم شنو هي هذه الملاحظه. هي انكم اليوم انتم راح تخيروا راح تكتبوا النتيجه تاعكم. اليوم راح تبان النتيجه تاعكم يا اما ناجح يا اما راسب. كاين بزاف فيكم يقول لو كان ما نديرش الباك وراني خايف ما نديرش الباك وكيفاش ندير ولو كان ما نلحقش ولو كان ما نتوفقش. شوفوا كاين حاجه لازم تتاكدوا منها، هي ان مستحيل واحد خدم في العام تاعو وما دارش الباك. يقول لكم خدمت وتعبت ما ديتش الباك في الاخر، ما كاش منها هذه. راهو يكتب بالك خدم في الشهر الاخر، بالك خدم في التريمستر الاخر، بصح باش تقولوا لي بلي بدا من العام الاول ملي بدا العام وهو يخدم وما دارش الباك ما كاش منها كامل. ديروها مليح في بالكم، ما كان لا ياثروا عليكم، ما كان لا تتقلقوا، ما كاش منها. وحتى لو كان المستوى تاعك ضعيف، حتى لو كنت تجيب 6 في السنوات اللي فاتوا، حتى لو كان ما كانش عندك كامل لا باز، ما تهمش. هذا العام مستقل تخدم فيه، تخدم في 9 شهور تدي الباك تاعك، ما تخدمش ما تديش الباك تاعك. انت اليوم خير يا اما تديه يا اما ما تديش. ما كاش منها المستوى تاعك ضعيف ما تقدرش، ما كاش منها ما عندكش لاباز ما تقدرش، ما كاش منها ما تعرفش فرنسي ما تقدرش، ما كاش منها ما تقدرش تحفظ ما تقدرش دير الباك. هادو كامل ما كاش منها. ديرها مليح في بالك قبل ما تبدا الخدمه تاعك، قبل ما تبدا العام تاعك، لازم تدخل هذه الفكره في راسك. اليوم راح تقرر يا تدير الباك يا ما تديرش، ولا كان اختيار. دوكا راح نقدم لكم بعض النصائح ان شاء الله راح يعاونوكم. اللي راهو خلاص قال ندير واش عليا وندي الباك باذن الله وراح يتكل على ربي ويبدا من اليوم، راح نقدم له نصائح لو كان يمشي عليها يدي الباك. ما كاش منها تمشوا على هاد النصائح من بدايه السنه وما تنجحوش في البكالوريا، غير اذا قدر ربي كاش حادث ولا كاش حاجه غير متوقعه. بصح ربي ما يظلمش، تخدم تدي الباك. دير واش انا حنقول لك تدي الباك. نبداو ان شاء الله. الحاجه الاولى كامل نقولها لكم هي الصالات. راح تقولي واش جاي تفتح علينا دوكا وتدخل صالات في الباك الصالات. شوفوا مليح ما كاش حاجه في هذه الدنيا تصرى بلا ما ربي سبحانه يقولها صراحه. يعني اذا كنتوا حابين تنجحوا في شهاده البكالوريا عندكم معدل اللي كنتوا طامعين توصلوا له، لازم الحاجه الاولى اللي ديروها توكلوا على ربي سبحانه. لازم تقولوا له ليه بلي يا ربي انا توكلنا عليك في هذا النهار راح نبداو عاوننا باش نلحقوا وين انا حابين نوصلوا. هذه اول حاجه لازم ديروها. اللي ماهوش يصلي لازم يبدا يصلي. راح تبداو تقولوا لي كاين الناس شغل يستهزاو بهذا الشيء، كاين يقول لك جا الباك بدا يصلي يضحكوا عليهم هذوك اللي بلاك فيسبوك هكا. شوفوا كاين حاجه مليح نفهمها لكم، ما تسمعوش كامل واش راهم يهضروا. علاش؟ ربي سبحانه ماذا به يكونوا يطيحوا عندك مواقف تحتاجوا ربي سبحانه. علاش يبتلينا؟ باش نولوا ليه، باش نعاودوا نفكروه. هذوك كامل مواقف يدفعوك باش تولي ربي سبحانه. يعني بالعكس اذا جامي صليت معليش لحق الباك ما تقولش زعما غير كي لحق الباك نبدا نصلي وما يجوزش وعلاش هكا زعما شغل اناني ولا لا بالعكس. هذا السبب ربي جعله لك باش تولي ليه، باش تتكل عليه وباش يعاونك هو باذن الله. اذا تكلتوا على ربي سبحانه راح ما يخليكمش، مستحيل يخليكم. توكلوا على ربي سبحانه وقولوا له اليوم حنبداو عاوننا يا ربي وبداو في صلاتكم. الحاجه الثانيه اللي نزيد نقولها لكم، لازم والديكم يكونوا راضيين عليكم في هذا العام، لانه رضا الوالدين هو كل شيء بعد رضا الله سبحانه وتعالى في هذه الحياه. لازم ما تخلوهمش يسعفوا عليكم، خلوهم دائما راضيين عليكم. زيد لكم حاجه اخرى، هذا العام الوقت تاعو بزاف ثمين. عندكم 9 شهور محدود. راح تقولوا لي بزاف 9 شهور ويكفوا، على بالكم كيفاش تجوز هذا العام؟ ما تفيقوش كامل به كيفاش تجوز. الوقت تاعو محدود ضيق، على هذه لازم الوقت تستغلوه مليح. القاعده اللي لازم ديروها مليح في راسكم هي لازم دائما تنوضوا بكري. الجمعه السبت ما تقراش تدخل على 10 ما على باليش، لازم دائما تنوض بكري. تولي في روحك على النوض بكري يولي نهارك مبارك، يولي فيه البركه، تولي تحس الوقت بزاف يكفيك الوقت. لازم تبداو تنوضوا على الفجر. راح تقولي بزاف كاش نوض على الفجر، ولا غير 10 ايام ولا توالف خلاص تولي تجيك سهله. تنوض الصباح بكري تصلي الفجر، تشرب قهوتك في عقلك، توجد روحك تدوش وتبدا نهارك كيما لازم. يكفيك الوقت، يبارك لك ربي في هذا الوقت، وان شاء الله يعاونك بزاف باش يومك يكون طويل وتحقق فيه كامل واش راك حاب، تراجع فيه كامل ما ولات حابهم. بعد ان شاء الله راح نمد لكم امبلوا دو طون باش ديروه تمشوا عليه وتراجعوا عليه المعبد. حاجه واحده اخرى نقولها لكم، لازم دائما كي تروحوا للليسي هذا العام كاين بزاف فيكم يروحوا يقعدوا في كراسه يهضروا يتمسخروا ياكلوا الزريعه يضحكوا. هذيك الساعه تاع الاستاذ ما يعطوا حتى اهميه. حنقول لكم حاجه اذا ما فين ديروها معليش، بصح هذا العام سيو ساكريفيو شويه. 9 شهور يجوزوا. على بالكم شنو هاد 9 شهور واش كاين وراهم؟ كاين المستقبل تاعكم، يعني لا كارير تاعكم. على بالكم كاين فيكم اللي ماهوش معطي هذا الامر اهميه كبيره. والله يجوز اكزامان جبدو يضحك يتمسخر يلعب نهار الاكزامان هو ما باليش كاع وين يصدوا غير يضحك يتمسخر. هذا المستقبل تاعكم لازم تدخلوا مليح هذا الشيء في راسكم. دير مليون فكره في راسك بلي كي تروح الليسي لازم ترفد معلومه، لازم تدخل حاجه في راسك، لازم تستوعب حاجه. ادي معك اسئله واش ما فهمتش، عاود روح عند الاستاذ تاعك قول له يا استاذ انا ما فهمتش هذه الحاجه فهمني. روح عند لي بون زيليمون قول لهم عاونوني واش كيفاش هذه وعلاش هذه درناها هكا. لازم ما تخليش الاستاذ يدير حاجه يجوز عليها وانت مازال ما فهمتهاش. راح يتراكموا عليكم الدروس، راح تحصلوا. صدقوني ما تخلوش داس يجوز وانتم عندكم نقائص فيه.
بالك تطيحوا في هذا الخطا. لازم كي تروحوا الليسي عندكم هدف، لازم تفهموا واش راهو يصرى، لازم تركزوا دروسكم، لازم تخرجوا بالمعلومات اللي لازمه. لازم هذاك الوقت اللي تروحوا تقراو في الليسي ما يروحش هذا. حاجه واحده اخرى ثاني، على بالكم بلي مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك انستغرام سناب شات الناس دايره بهم حاله، هذا العام ما عندكمش الوقت، ما عندكمش الوقت لهاد التبهليل والتمسخير والهضره الزايده والبلا بلا وبلا لي ما عندكمش كامل الوقت لهاد الشيء. اللي راه حاب ينجح كما قلت لكم انت تخيل، يا تنجح يا ما تنجحش. كاين واحد الحاجه نقولها لكم، ما نقول لكم زعما نحيو فيسبوك كامل، ما نقول لكم شوفوا كل واحد ادرى. اذا شفت روحك فيسبوك تاعك ما يديلكش الوقت تدخل فيه، خاطر كاين بزاف صفحات يساعدوكم، حاجات لازم تكونوا تتبعوهم، بالك اساتذه تاعكم تشوفوا المواقع تاعهم ولا غير هذا. نعطيكم واحد الحل بديل، اذا شفت روحك تتحكم في وقتك وما ياثرش عليك الفيسبوك، ما تخرجش تبدا تهضر وتقصر اذا كامل الوقت، معليش هذا العام ساكريفي، ما تضيعش وقتك في هاد التفاهات. اذا كنت تتحكم في وقتك معليش ادخل شوف واش لازم وعاود خرج. اذا ما كنتش تتحكم في وقتك تدخل تشوف الناس يشدوك بالهضره، لي بوبليكاسيون بزاف يلهوك، كاين حاجه تقدر ديرها، شوف واش دير، ديزاكتيفي هذا الفيسبوك تاعك اللي راهو عندك دوكا، افتح فيسبوك جديد ديرو غير القرايه، يعني ابوني لي باج تاع القرايه بك اللي يفيدوك، اللي كي تدخل ليهم تشوف حاجه تفيدك، هذا مكان وما تجوتي فيه حتى واحد، يعني تدخل باش تشوف الجديد تاع القرايه، هذا مكان واحد ما يضيع لك وقتك. هذا العام كل واحد مسؤول على روحه، ما لازمش تخلي الناس ياثروا عليك، لازم تكون قوي الشخصيه تاعك باش تنجح ان شاء الله. حاجه واحده اخرى نهضروا عليها، دائما الانسان ما يقدرش يخدم على حاجه مجهوله، يعني لو كان ما تحطش لروحك هدف باين ماش تخدم عليه. خمم حاجه في راسك دوك، خمم مع روحك، قول واش راني حاب نولي، دير حاجه في راسك، حاب تولي طيار، حاب تولي مهندس، حاب تولي معلم، حاب تولي طبيب، وشنو هي الحاجه اللي تحبها اللي راك حاب ديرها. لازم تفهم واحد الحاجه مليح، كاين الناس يقول لكم نخدم نجيب لا موين نشوف شحال لا موين وخلاص يديروا لي شواليجات يخلطوا بك، ما بالهم كاع شنو هذاك التخصص جامي يسمعوا به، طاحت له داروا خلاص المهم جاب الباك، يقول لك المهم جبت الباك. لو كان ما تقراش حاجه حابها راك حاب ديرها عندك الرغبه فيها مستحيل تنجح فيها وتروح تولي تطبع بك، تولي تباكلي في لافاك. لازم دير هدف من دوك دير هدف في راسك باش تخدم عليه، ما تقولش ندير الباك الباك باش تديه ساهل باش تديه، ما تخممش، ما تقولش ندير 10 خلاص، ما تهضرش هذيك الهضره، الباك ساهل باش تديه، بشويه خدمه بك تدير الباك. دير هدف في راسك مليح وخدم عليه، كما قلت لكم اللي راح يخدم شويه هذا العام، ما نقولكمش يسهر ونوض بكري وما يرقدش، يخدم عادي، يخدم الاف كامل، بصح وشنو ملي يبدا العام تدير الباك بكل سهوله وتجيبو مليح، وكل ما تزيد الخدمه تاعك كل ما تبدا تزيد لتما يزيد المعدل تاعك. هذه هي بصح باش واحد ما يجيبوش كامل، هذه ما كاش منها، تخدموا ما تجيبوش ما كاش منها. حاجه واحده اخرى نزيد نهضر لكم عليها هي عدم التاجيل. واش معناتها عدم التاجيل؟ شوفوا مليح معايا، دوكا وجا قريب سبتمبر وقريب حيخلص وانتوما الدروس غنبداو والشيوخ يبداو يجريو، ما تخلوا حتى حاجه تجوز عليكم بلا ما تكونوا فاهمينها مليح، خاصه المواد الاساسيه. شوفوا يروحوا عليكم محور زود خلاص على بالكم واش معناتها تتبحروا، ما تخلوش كيما يبقى لكم فصل واحد وتبداو تجريو، الدروس ماش تفهموهم راح يتراكموا عليكم. ونزيد نقول لكم واحد الحاجه، فصل ثالث يقول لك نخلي كلش فصل ثالث، يخلوا المواد الثانويه فصل ثالث، يخلوا كلش فصل ثالث. فصل ثالث فيه بزاف دروس راح تحصلوا، راح تلقاو روحكم لازم تفهموا هذيك الدروس، ما يكفيكمش الوقت تولوا للور، لازم تكونوا دائما اجور، ما تخلوش الدروس يفوتوا عليكم وانتم ما كوش فاهمينهم. شوفوا كي خلاص السمانه اكتبوا كامل واش مازال واش درتوا في هذه السمانه، اكتبوا هذا الدرس هذا كملتوا، عندي هذه النقطه ما فهمتهاش، عندي هذه ما درتهاش، عندي هذه. لازم تلقاو روحكم كي خلاص هذاك الاسبوع جزتوا على كامل النقائص اللي كانت عندكم، روحوا سقسوا روحوا حوسوا، ما تخلوش روحكم ضايعين. حاجه واحده اخرى لازم نقولها لكم هي لازم تهتموا بكامل المواد. كاين بزاف فيكم يقول لك انايا سيانتيفيك نهتم غير بالمواد الاساسيه ويخلي المواد الثانويه، هذه اكبر غلطه. نقول لكم شنو هو اللي يعجب لكم من بعض، المواد الثانويه ماشي اساسيه، صدقوني بلي المواد الثانويه علاش المواد الثانويه تضمن فيها العلامه، عندك الشريعه الاسلاميه تضمن فيها 19 كي والو، تضمن فيها 20. واحد يقول لك انا نورمال الشريعه جبت فيها 16، فرحان بروحو زعما يقول جبت 15 في الشريعه. اسمعني مليح يا اخي، كي تجيب 15 في الشريعه ولا 16 في الشريعه راك تظلم روحك، كي تكون انت ما راكش حاب النجاح لروحك. علاش؟ الشريعه سهله، تحفظ الدروس تاعك، تفهم بعض الملاحظات، خلاص راك ضامن هذيك 19. لازم تخدموا على كل نص نقطه، تخدموا على كل 0.25، ما تهملوا حتى ماده. واحد يقول لك انا عربيه يضحكوا على العربيه، الشيء ما نعرفوش العربيه وخلاص ينساوها كامل، كي قريب يلحق الباك يقول لك ندير بيتي ريفيزيون راح نجيب ماشي هكا. صح شوفوا صح، المواد الثانويه ماش يحطوا لكم الوقت، ماش تقراوهم كل يوم، باينه بلي ما تقراوهمش كل يوم، بصح لازم تقراوهم، لازم تطلعوا عليهم. نعطيكم انا نصيحتي أنا كيفاش كنت ندير، وكيفاش كنت نقرا المواد الثانويه. كنت نقراهم في الفروض قبل ما يكون عندك فرد تاع ماده ثانويه، روح اقرا مليح هذيك الدروس اللي عندك، احفظهم مليح، روح الفرد كي شغل حتجوز الباك، اخدم مليح في الفرد والاختبار. كي تخدموا غير فروض والاختبار، شفتوا مثلا المواد الثانويه عندكم فرد واحد واختبار واحد، ماشي بزاف في الفصل، زوج مرات طلعوا عليهم، خدموا في الفرد مليح وفي الاختبار مليح، نهار يلحق الباك صدقوني تلقاو روحكم واجدين. بصح بشرط مثلا كي تكونوا في الفصل الثاني عاودوا ولوا شريتوا في الفصل الاول، فهمتوني؟ كي يلحق الباك تلقاو روحكم خلاص واجدين في هاد المواد. وانا طبعا ماش نخليكم، راح نحكي لكم كامل الدروس والشروحات اللازمه اللي راح نعاونكم في هاد المواد.
حاجه واحده اخرى راح نقولها لكم، راح تبان شويه ماشي نورمال، راح تتعجبوا منها، هي لي كور. لي كور في هذا العام مهمه بزاف. كاين اللي اساتذه تاعو ربي يسامحهم ما يمدوش واش لازم، كاين اللي تعاونوا، كاين اللي ما عندوش اصلا استاذ، كاين اللي راهم مخلينهم غير هكاك. صح لازم دير لي كور، بصح كيفاش دير لي كور، واش معناتها لي كور، واش تروح دير في لي كور؟ كاين بزاف يروحوا يماركيو مع فيزيك، سيونس، تاريخ وجغرافيا، فيلو، الشريعه ويماركوها، ولا غير الشريعه والغاشي يماركيو يديروا علوم اسلاميه يديروا فيها لي كور. شوف راح تضيع وقتك، لي كور يدول كامل وقتك، راح تلقى روحك السمانه كاع وانت تجري في الليسي، وبعد بالويكاند تروح تجري لي كور، والدروس راهم يتعمروا، والتمارين راهم يزيدوا، ومن بعد غير تكتب لا اسمعوا مليح مليح مليح، ما ديروش بزاف لي كور، ما ديروش بزاف لي كور، ما ديروش بزاف لي كور، راح تهردوا روحكم والله، غير حدور عليكم بواحد الطريقه باش تقدروا تامنوا كامل كيفاش راح يدوروا عليكم، راح يوخدوكم هاد لي كور راكم ديروا فيها. راك علمي دير المواد الاساسيه، دير المواد الاساسيه معليش، بصح علاش تروح دير شريعه، علاش تروح دير تاريخ وجغرافيا، علاش تولي يديروا مليون تاريخ وجغرافيا، راح يديروا لي كور بمليون ودورات تدريبيه ونهار كامل وما باليش كيفاش، وتدخل يقول لك تدخل في يومين تدخل تحافظ، يتمسخروا بكم، على بالكم بلي يتمسخروا بكم. هذا العام راه الناس يستغلوا في هذه المواقف، راهم يدوا منهم اموال طائله، والتلاميذ مساكن غير يتبعوا يقول لك المهم نجيب الباك، المهم نهك. لازم تنظم انت وقتك، لازم الوقت اللي يكون عندك في الدار اللي تخدم فيه وحدك مع روحك اكثر من الوقت اللي تخدم فيه في ليكور. في ليكور يعطيك يدبك، يمد لك اليد، يوجهك كيفاش تخدم، بصح الخدمه لو كان ما ديرهاش وحدك انت في الدار مستحيل تنجح. واش درت في ليكور ماحش يقعد في راسك، لازم كي تجي للدار تطبق، لازم انت تعاود تحل تمارين، لازم تشوف روحك ما راكش فاهم. خاطر الناس انا نشوفوهم يروحوا ليكور استاذ يحلوا تمارين، هو يشوف خلاص يقول لك راني فاهم كلش سي بون، ومن بعد كي يحل الفرض ولا الاختبار يبلوكي، يلقى روحو بلوكا، ما يعرفش كيفاش يحل، يتلفولو ما يكفيش الوقت. لازم انت وحدك في الدار قريت تجي لاشي طبق واش درت، عاود حل هذوك التمارين، ما تجوش على هذاك الدرس، ما تبداش في درس واحد اخر حتى تلقى روحك كملت هذاك الدرس كامل. فهمتوني كيفاش لازم ليكم يمدوا لكم اليد، يفهموكم واش ما راكوش فاهمين، يمدوا لكم تمارين نتوما عاودوهم كامل وحدكم، عاود حل، افهم مليح هذا الدرس، ما تخليش حاجه تفوتك، سقسي ما فهمتش حاجه روح سقسي. هذا العام هو العام مصيري في حياتكم، لازم تساكريفيو وتكون عندكم الوقت، ما تخلوش حتى تندموا. هم يحكوا لكم لي خلاو هذا الوقت وندموا، هم يحكوا لكم اللي كانوا يلعبوا واهتموا باشياء اخرى، هذوك التفاهات ولا بالكم علاش نهضر فيسبوك وخربي وهكا. ما تخلوش هذا العام يضيع لكم، راح تندموا غير نتوما، راح تندموا غير نتوما. خدموا مليح هذا العام، اتكلوا على ربي كما قلت لكم، ديروا هدف في حياتكم، قول راني حاب ندير هكا، راني حاب نجيب هذا المعدل، وماشي زعما تقول انا ضايف المهم نجيب 10، ما تقولش انا دابا نجيب 11 خلاص تكفيني 12 لا دائما حوسوا اكثر، دائما خدموا على ما اكثر، زيدوا عام واحد ويجوز والله غير تنساو كلش، التعب كامل اللي يجوز هذا العام تنساوه، غير تشوفوا النتيجه تاعكم المعدل تاعكم راح تنساو كاع واش صرا، ما يبقى غير ذكريات، وكامل راح يروح كامل التعب هذايا. ابداو باليوم، ما تخلوش نهارات يزيدوا يفوتوكم، شوفوا واش ما كنتوش فاهمين، عاودوا روحوا الاساتذه تاعكم سقسوهم، اكتبوا كاع واش ما كنتوش فاهمين في ورقه، لازم هذا الاسبوع تجوزوا على كاع واش ما كنتوش فاهمين في الدروس، عاودوا ركزوا روحكم، ابداو مليح، ما تخلوش الناس تاثر عليكم، ما تخلوش الكلام السلبي يدخل في راسكم، ديروا مليح في بالكم بلي راح تنجحوا، لو كان دوك تقرروا بلي تنجحوا دوك تبداو تخدموا وتنجحوا، وان شاء الله نكون فدتكم ولو شويه. اذا راكم حابين تزيدوا تشوفوا فيديوهات بهذا النوع، اذا راكم حابين تزيدوا تسمعوا نصائح اخرى وتوجيهات اخرى، اذا راكم حابين ندير لكم جدول توقيت اسبوعي في العطله وكيفاش تتعاملوا اكثر مع الدروس الخصوصيه، ما عليكم غير تكتبوا لي في التعليقات، اكتبوا لي المشاكل تاعكم، اكتبوا لي شنو هما الدروس اللي ما كنتوش تلحقوا فيهم، اكتبوا لي علاش ما مشيت فيكم الوقت، اكتبوا لي شنو هما المواد اللي كديروا فيهم دروس خصوصيه، وان شاء الله راح نعاون كل واحد فيكم. اذا راكم حابين تزيدوا تتبعوا هذا النوع من الفيديوهات ما عليكم غير تشتركوا في القناه، ومع السلامه الى لقاء اخر باذن الله.